شو الاسم اليوم؟ هلا حتشوفوا. طب علو. تعالوا نتذكر هاي المواقف. الواحد زهق من الشغل والله العظيم. على فكرة غرفتي مش عجباني بالمرة، بدي أغيرها كلها. أنا هالأونلاين حيجيب لي اكتئاب. عبد الهادي، هاي ما بتعرف تنظف من وراك؟ انت حيصير عندكم إحساس وتنظفوا لحالكم. تعرفي ماما إذا انتي بس بتبطلي تصرخي بتكوني أحسن أم بالعالم. طيب، تعرفوا إحنا ليش هون نشعر بالقلعات. أيوة. إيش هو القلعات؟ هاي كلمة فصحى على فكرة. طيب إيش معناها؟ مش ضروري تعرفوا معناها، انتي بس احكي قلعات. قلعات كيف إحساسك؟ مش حلو. هو هذا القلعات. من القلعطة، الشعر المقلعط يعني المجعد. يعني أشعر بالشعر المجعد. أشعر بالشعر المجعد في حلقي. هلا صار بدكم تدرسوا عربي؟ والله لو بقولكم روحوا ادرسوا ما بتدرسوا. خلصونا، طولتوا الفيديو على الفاضي. طيب قولي. تعرفوا إحنا ليش كلنا بنشعر بإحساس مش كويس؟ اختاروا موقف نحكي عنه. هذا كنت عارفة. طيب، المشكلة وبكل صراحة إنه إحنا الأمهات قبل ما نجيب أولاد بنكون متخيلين أولادنا بطريقة معينة. بفكر أنا أولادي حيكونوا حافظين القرآن، هادين، بيدرسوا لحالهم، متفوقين، رياضيين، بينطفوا من وراهم، بيقولوا حاضر ماما، بيسمعوا الكلام من أول مرة. خيال. هو خيال فعلا، لأنه ما في بني آدم بلا عيوب، إحنا مش أنبياء. وبعد ما بنجيب أولاد بننصدم، بنصير نقارنهم بالشكل أو بالخيال اللي إحنا حاطينه في بالنا. ولما بنقارن بنركز على إيش؟ على الفروقات. أيوة، بنضلنا حاسين إنه هدول الأولاد اللي عنا ناقصهم كذا وكذا وكذا عشان يصيروا منح. وطول ما أنا بحاول أربي بهالولد بضلني أحكي معاه على أساس إنه هو ناقص، وبصير كلامي معاه كله نقد وتعيب ومعايرة، وليش أنت مش هيك، وشوف فلان أحسن منك، وبحكي معاه بقرف وازدراء. وحتى لو ما قلت له إني أنا قرفانة منك، هو بيوصل هذا الشعور من تعابير وجهي ونبرة صوتي. وهذا كله ليش؟ لأنه إحنا يا إما ما بنعرف أو بننسى اسم الله البارئ. إيش يعني البارئ؟ البارئ هو الذي أوجد الخلق من عدم. طب شو خص هذا الاسم بالموضوع؟ لما أعرف أن الله سبحانه وتعالى أوجدنا من عدم، ساعتها أنا بدل ما أقارنك بالصورة الخيالية اللي في مخي، المفروض أقارنك بالعدم. بدل ما أقول ليش عبد الهادي ما بينظف من وراه، أصير أحكي الحمد لله البارئ الذي أوجد عبد الهادي، أوجد لي ولد سليم معافى معبي بيتنا بهجة وسعادة وبيعمل لحاله عشا كمان. ولما أصير أشوف المميزات اللي فيك وأشكر ربنا عليها، الله حيزيد هاي المميزات. لئن شكرتم لأزيدنكم. يا سلام، يعني خلاص ما حتقولي لنا قوموا نطفوا؟ لا مو هيك، بدكم تنطفوا. احنا لازم نربي أولادنا، بس لما نعرف اسم الله البارئ اللي حيختلف هو الطريقة. كيف رح أربيهم وأعلمهم وأنصحهم، كيف نفسيتي تجاههم، كيف شكل العلاقة ما بيننا. بدل ما تكون علاقتنا كلها نقد وخناقات، رح أكون بوجه وبعلم بالحب وباللين وبالرحمة، لإني حاسب قيمتكم. طبعا هذا الكلام بينطبق على كل المواقف التانية، لأن الله برأ كل شيء. غرفتك اللي مو عجباكي بدل ما تقارنيها بالغرفة الخيال اللي في بالك، قارنيها بالعدم، رح تقدريها وتحمد الله على وجودها. مدرستك الأونلاين هي أحسن مليون مرة من إنك تقعد بلا تعليم. أمك اللي بتصرخ عليك أحسن من إنك تكون بلا أم. الشغل الممل أحسن من القعدة بلا شغل. وهذا مو معناه إني ما أكون طموحة وما أطور من نفسي، بس أثناء رحلة التطور تكون نفسيتي حلوة وأكون حامد الله البارئ الذي أوجد كل شيء. ترى نعمة الوجود هذه من أعظم النعم اللي كلنا بننساها ومو حاسين بقيمتها. بتذكر قبل فترة حضرت مقابلة، هاتي الكمبيوتر أفرجكم إياها. يعطيك العافية. الله يعافيك، الله يرضى عليك. لو أعطيتك $1,000,000 كاش هلأ، شو بيكون شعورك؟ حكون كتير مبسوط، وعن جد حكون كتير شاكر لك. طب شو رأيك أعطيك 10 أضعافهم، بس بشرط
ما تصحى بكرة تاخدهم؟ أكيد لا. معناته أنت مستوعب إنه إنك تصحى الصبح بيسوى أكتر من 10 مليون دولار. شفتوا كيف؟ شوفي ماما، هم قالوا انهم ما بيقبلوا 10 مليون مش عشان بدهم يعيشوا كمان يوم، بس عشان احنا بنخاف من الموت. بس لو انتي سألتيني رأيي، انا ما بتخيل انه وجود نعمة، لاني لو مش موجود اساسا راح ارتاح من المسؤولية. ما في افعل ولا تفعل وجنة ونار، انا مش موجود، انا مش حاسس. يعني أنا لو أعطيتك تذكرة سفر للمالديف هتقول لي يا ريتك ما أعطيتني عشان ما أتعب بالمطار؟ ربنا أعطانا فرصة إنه نروح على الجنة ونشوفه ونخلد في النعيم. أنت بتقول ما بدي عشان الدنيا فيها تعب؟ قديش بنعيش في الدنيا؟ 100 سنة حيمروا، ويوم القيامة الناس هتقول لبثنا يوما أو بعض يوم. الدنيا ولا شيء بالنسبة للخلود في الآخرة. بس مو كل الناس بالآخر بيروحوا على الجنة، في ناس بيروحوا على النار. وين الحلاوة في الموضوع؟ وانت هلأ زعلان ومكتئب عشان إذا ما التزمتش رح تروح على النار؟ طب ما تلتزم، أصلا هذا الهدف من النار، إنك تخاف منها فتلتزم فتروح على الجنة. زي غرامة الإشارة الحمراء، إيش الهدف منها؟ عشان ما نقطع الإشارة، عشان الأمن والسلامة. في حدا بيقول لا أنا ما بدي سيارة وما بدي أسوق عشان أنا لو قطعت الإشارة الحمراء رح أدفع غرامة. طب ما تحترم حالك وتحترم القانون. بس إني أتمنى إني مش موجودة عشان ما أتعب في الدنيا، هذا مو منطق. لأنه مع الإيمان وهداية رب العالمين الوجود، مجرد الوجود هو نعمة ما بعدها نعمة. الله البارئ أوجدني وأعطاني فرصة أن أنعم نعيما أبديا في جنة عرضها السماوات والأرض، فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. أنت بتعرف ثياب الجنة من وين بتيجي؟ نقطفها من على الشجر. إيش؟ تقول لي بديش عشان ما أتعبش؟ بعدين ما فيك تقول إنه حياتنا كلها حرمان وتعب. حاول بس تعد كم نعمة أوجدها لنا البارئ بتحلي حياتنا وتثريها. مخدتك وحرامك وجرباتك، فنجان الشاي بالحليب الصبح، الشباك اللي في بيتكم، نسمة الهوى الباردة، أمك وأبوك وجدك وجدتك وأختك وأخوك، الطبيب والنجار والمزارع والبقال وبياع الفول، المؤمنين اللي بيدعوا لك في كل صلاة. وفي ناس سبحان الله حتى لو ما بنتواصل معهم كتير بس إحنا مبسوطين على وجودهم. شعورك وإنت بتقول أنا عندي خالة، أنا عندي عم، أنا عندي صحاب، مجرد وجودهم في الحياة حلو. متع الحياة بسيطة سبحان الله، مش ضروري تكون عايش في قصر عشان تكون مستمتع في الحياة. بس الأشياء اللي بنتعود عليها بنبطل نحس فيها. صحيح صحيح، عشان هيك لازم نضلنا نذكر بعض باسم الله البارئ. أنا حذكرك. شكرا، وأنا كمان حذكرك. وأنا حذكرك. انا حذكرك وحذكرك. أنت بالذات رح أضلني أذكر فيك. وأنا رح أذكركم كلياتكم.